अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जितनी बहनों ने जो जो नियत करनी है अपनी परेशानियों की वो नियत कर लीजिए और साथ में हमारे इस वजीफ़े में शामिल हो जाइए। जिनके अपने घर नहीं है, जिनके बच्चों के रिश्ते नहीं हो रहे, जिनके घरों में नौकरियां नहीं लग रही हैं, किसी का बच्चा अगर इम्तिहान दे रहा है बार बार नाकाम हो रहा है, या बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो हर एक के सामने बयान नहीं कर सकते। तो उन परेशानियों के हल के लिए ये ऐसा वजीफ़ा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस इस्म आज़म के साथ जब अल्लाह से कोई दुआ की जाती है तो वो दुआ रद्द नहीं होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथ साथ सब बहनें पढ़ेंगी और नापाकी में भी पढ़ सकती हैं, पाकी में भी पढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या वाहिद या ज़ुल जलाली वल इकराम। अलिफ लाम मीम।
الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا واحد يا ذو الجلال والإكرام
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا واحد يا ذو الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا ذو الجلال والإكرام. يا ذو الجلال والإكرام. يا ذو الجلال والإكرام. يا حنان يا منان. اے اللہ میرے تمام اے اللہ ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہمیں سچی توبہ نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارے دلوں کو ہدایت اور ایمان کی روشنی سے بھر دے۔ اے اللہ ہمیں قرآن سے محبت عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے گھروں میں سکون، محبت اور رحمت نازل فرما۔ اے اللہ میاں بیوی کے درمیان محبت اور خیر کے فیصلے پیدا فرما۔ جن بہنوں کے دل ٹوٹے ہوئے ہیں ان کے دل جوڑ دے۔ اے اللہ اولادوں کو نیک اور صالح بنا۔ اے اللہ جن کی اولادیں نہیں ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما۔ ہماری اولاد کو دین و دنیا کی کامیابیاں نصیب فرما۔ اے اللہ ہماری اولادوں کو نیک فرما بدار اور باعمل بنا۔ تمام بیماروں کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرما۔ خصوصاً شیلا باجی کو، شمیم اختر آنٹی کو، تعظیم آنٹی کو، شہناز بانو آنٹی کو، جتنی بیمار بہنیں ہیں جس نے ہمیں کہا ہے، کسی کا بیٹا، کسی کی بیٹی، کسی کا بھائی، کسی کا بھانجا، جو بیمار ہے اللہ جنہوں نے ہمیں خصوصاً دعاؤں کا کہا انہیں صحت عاجلہ کاملہ عطا فرما۔ پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما۔ قرض داروں کے قرضے ادا فرما۔ اے اللہ بڑی امید سے ساری بہنیں اس وظیفے میں شامل ہوئی ہیں، ان سب کی ساری دعاؤں کو قبول فرما۔ بے روزگاروں کو حلال اور پاک بابرکت رزق عطا فرما۔ ہمارے رزق میں برکتیں عطا فرما۔ جن راستوں سے ہمارے مرد گزرے یا اللہ بیٹے، شوہر، بھائی، ان راستوں پہ برکتیں، عافیت اور عزتیں عطا فرما۔ ہمیں حسد، جادو اور ہر شر سے اپنی پناہ میں رکھنا۔ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما۔ ہمارے والدین پر اپنی رحمتوں کی بارش فرما۔ یا اللہ جو بچے حفظ کر رہے ہیں ان کی حفظ میں آسانیاں پیدا فرما۔ خصوصاً ہمارا حمزہ بیٹا، اس کو حفظ کرنے میں آسانیاں پیدا فرما۔ ہماری کوثر بہن کو صحت عاجلہ کاملہ عطا فرما۔ سعدیہ بہن کو اپنے بچوں کی خوشیاں نصیب فرما۔ جتنی بہنیں ہماری کلاس میں یا اللہ ان سب کو عزتیں، عافیتیں، برکتیں نصیب فرما۔ ہمارے دلوں سے کینہ، بغض اور نفرت نکال دے۔ ہمیں صبر، شکر اور قناعت عطا فرما۔ ہماری جائز دعاؤں کو قبول فرما۔ ہماری بیٹیوں کے نصیب اچھے فرما۔ جتنی بچیاں کلاس میں ہیں، ہما ملک، سنبل ملک، نشرہ، ثنا، انوشیف، وریشا، انود، بشی، عزوب، جتنی بچیاں ہیں یا اللہ جن کے نام نہیں بھی لے سکی، انم شریف، ان سب بچیوں کے نصیب اچھے فرما۔ قدر والے لوگ عطا فرمانا۔ اے اللہ ہمیں ایمان پر زندہ رکھ اور ایمان پر ہی موت عطا فرمانا۔ اے اللہ قیامت کے دن ہمیں اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا اور جنت الفردوس عطا فرمانا۔ اے اللہ یہاں بیٹی ہر ماں کی آنکھوں کے آنسوؤں کو قبول فرما،
ہر بہن کے دل کا درد جانتا ہے تو، ہر خاموش دعا کو سن لے، ہر ٹوٹی ہوئی امید کو اپنی رحمت سے جوڑ دے۔ ہمارے گھروں، بچوں، شوہروں، والدین اور آنے والی نسلوں پر اپنی رحمتوں کی بارش فرما۔ اے اللہ، اے رب العالمین، ہمیں کبھی اپنے در سے خالی نہ لوٹانا۔ اے اللہ، جس جس نے دعاؤں کا کہا ہے ان سب کی ساری دعائیں قبول فرما۔ جتنی بہنیں اس وظیفے میں شامل ہیں یا اللہ، ان سب کی ساری دعائیں قبول فرما۔ اے اللہ، بڑی آس سے ان بہنوں نے ہمیں دعاؤں کا کہا ہے، اپنے بچوں، اپنے شوہروں، اپنے لیے ان کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما۔ بڑی آس سے ہر یا اللہ، جو بہن ہماری آمین لکھ رہی ہے اس کے صدقے یا اللہ ان کی تمام دعاؤں کو قبول فرما۔ اے اللہ، دین دنیا کی بھلائیاں ہمارے نصیب میں فرما۔ اے اللہ، ہمیں بار بار حج عمرہ نصیب فرما۔ اے اللہ، بار بار حج عمرہ نصیب فرما۔ ہمارے بچوں کو دین دنیا کی کامیابیاں عطا فرما۔ جن جن بچیوں کے نکاح ہونے والے ان میں آسانیاں، برکتیں، عافیتیں پیدا فرما، اور جن کے روزگار نہیں ہیں انہیں حلال روزیاں عطا فرما۔ جن کے روزگار نہیں ہیں حلال روزیاں عطا فرما۔ جو بے روزگار ہیں حلال روزیاں عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔